ما عرفت منين نبدا nettoyer هاد الشيء ون hydrater يدي عاد نهضروا. Ça fait longtemps، ça fait vraiment longtemps. بسم الله، توكلنا على الله. كنتمنى انكم تعقلوا عليا. Hello متابعيني الاعزاء، مرحبا بكم معايا في فيديو جديده. سلام، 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 مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. 살았던 게 너무 많은데 나를 포함한 모든 것들 우리 다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 اخر فيديو حطيتها كانت شي 5 سنين دابا. Je dis ça، je dis rien. الفيديو ديال اليوم لقيتوني غادي نخرج، غادي نتوجد معاكم، غادي نعاود لكم شنو وقع، شنو تبدل في حياتي، علاش رحاب غبرات وعلاش رحاب غترجع اليوم. جد ونهضر معاكم comme ça. هاد la vidéo ان شاء الله غتكون هي la vidéo ديالي ديال reprise باش ان شاء الله نرجع لكم وبقوه. OK، ف en même temps راني déjà درت skin care ديالي. هادي je pense غنحطها هنا، ما عرفتش واش غ déranger كم ولا لا. J'espère غير ي focuser عليا انا، ما ي focuser ش على هادشي. فغادي نحطها هنا وغادي نتوجد ونهضر معاكم في نفس الوقت. حيدوا نضيضرات. ف كنت خدامه معاكم، ما بيا ما عليا، كن partager لكم les vidéos et tout. الصراحة مع الحياه، الخدمه، les responsabilités، كنت دخلت خدمة جديده، تبدلات في حياتي شحال من حاجه. بصراحة ما حسيتش براسي امتاش حبست يوتيوب. باش نكون معكم صريحه، ما عقلتش امتاش كانت اخر مرة حبست يوتيوب. ما حبستش حيت انا كنت باغا نحبس، mais vraiment تدهيت مع الحياة كي كنقولوا ولقيت راسي حبست يوتيوب. ولقيتها فاش فكرت انني حبست يوتيوب ما كنتش مستعدة انني نرجع. فعلاش؟ انا غنقول لكم علاش. Donc غنخلي حجباني هكا يشدوا la forme شوية باش même si نقيسهم ما يوقع ليهم والو. وغادي نبدا بعيني هما الاولين عاد ندوز. مشيت مع الحياه، الخدمة et tout، حبست. دازت واحد المده، تزوجت، ما كنتش معوله. كلشي جا على غفلة البنات، كلشي جا على غفله. كلشي جا على غفله. تزوجت، ولدت، جيت لفرنسا. حياتي تبدلوا فيها vraiment بزاف ديال الحاجات. اول حاجة غادي نهضر عليها، بغيتها تكون حاجة مهمة في هاد la chaîne، هي انني نكون spontaneous. بغيت des vidéos، les vidéos plutôt اللي غادي ن partager معاكم، بغيتهم يكونوا des vidéos simples، des vraies routines، حياتي زعما telle qu'elle est، بلا فيلتر بلا والو. نهضر معاكم على خاطري، ن partager معاكم ال quotidien ديالي et tout. Donc هاد la vidéo peut-être ما غتكونش parfaite حيت ça fait longtemps ما filmيتش، mais غتكون vidéo honnête، vidéo من القلب. OK، والدخان طالع هنايا اختي، au secours. اخر فيديو partagيتها معكم كانت هذه 5 سنين ولا 6 سنين كما قلت لكم، مورا ما تدهيت مع الحياه، مع الخدمه، مع les responsabilités، مع كلشي. ما عقلتش كيفاش، علاش، امتاش، tout ça، باش ما نكذبش عليكم. Mais مهم، الحياة كانت الوقت شوية صعيبة et tout. C'était واحد la période changement في حياتي، mais vraiment changement radical. Et juste après، علاش هاد الحاله، et juste après تزوجت. فانا جيت لفرنسا، ما بقيتش عايشه في المغرب. وفاش تزوجت زعما ما c'était pas prévu، زعما انني كنت عارفه راسي مثلا dans pas longtemps غادا نتزوج et tout، pas du tout. C'était vraiment كيما قلت لكم un changement radical ديال حياتي ما بين ليلة ونهار، ما بين ليلة ونهار تبدلات. Donc عرفت راسي باللي ولاو عندي des responsabilités جداد، تلاقيت مع واحد la personne اللي غادي نكمل معاها حياتي et tout. Donc كلشي غيتبدل، et surtout le fait ديال انني غنخلي المغرب وغنجي لفرنسا، ما كنتش مستعده. باش ما نكذبش عليكم، ما كنتش مستعدة بتاتا ونهائيا. فانا انسانه كنت مرتبطة جدا بالعائلة ديالي، ما عمرني قريت على برات دارنا، زعما نقول خرجت من دارنا وعاودت رجعت. Même فاش كنت كندير des stages et tout، كنت كندير la navette، يعني ما عمرني سكنت بوحدي حتى شي حاجه. فاش كنسافر، انا انسانه عزيز عليها عائلتي، كنت كنسافر مع عائلتي، ماما، خواتاتي et tout. فاش كنمشي شي بلاصه، généralement كتكون معايا عائلتي. فهذاك la coupure اللي كانت غادي طرا du jour au lendemain كانت vraiment كتخلعني. Déjà غير الفكرة ديال الزواج في حد ذاتها راها كتخلع. البنات اللي مزوجين راه غادي يفهموني. في الاول كتكوني مخلوعه، واش انا غنكون على قد المسؤولية ولا لا، واش غنكون على قد les responsabilités، بزاف ديال الحوايج. Et عاد زيدي عليها هادشي كامل، زيدي عليه تجي لبلاد جديده، تجي الغربة كي كنقولوا. ف vraiment كان زعما واحد ال changement كبير. فما نكذبش عليكم، في هذيك la période ما كنتش ناوية كاع انني نرجع اليوتيوب. ف voilà، ما صافي، قلت c'est bon، يوتيوب، les réseaux sociaux et tout سالاو بالنسبة ليا، parce que شحال هادي فاش كنت كن partager كنت انسانه célibataire ديال راسي، عايشه مع والديا. Après فاش تزوجت ما بقيتش ديال راسي، وليت انسانه متزوجه، plus وليت une maman. Donc بزاف الحوايج تبدلوا وحياتي ما بقاتش حياتي بوحدي، ولات حياة la petite famille ديالي. Donc c'est pour ça peut-être يبان لكم واحد الفرق في شنو كن partager. Ça veut pas dire que les vidéos ما يكونوش مزيانين ولا لا، غير هو y a des trucs زعما les personnels que je préfère garder pour moi، اللي ما نقدرش ن partager هم معكم، tout simplement باش الامور تبقى غادية بسلاسه. كنتمنى كونوا اتفقنا على هذه النقطة هذه. المهم كنت حبست vraiment كلشي، حيدت la chaîne، حيدت les réseaux sociaux، درت vraiment des réseaux sociaux جداد que pour la famille. صافي، voilà. Donc كانت فيها غير عائلتي والناس المقربين وصحاباتي وهكا، غير البنات زعما اللي كنعرف. ولدت. البنات اللي ولدوا في الغربة وولدوا بوحديهم بلا والديهم هما اللي غيفهموني. ما بغيتش ندخل ب détail في هاد النقطة هادي، mais الا كنتو intéressées ن partager معكم l'expérience ديال الولادة ديالي، la grossesse et tout، mais surtout بوحدك في الغربه، وكنسطر على هاد النقطة هادي، خليو لي des commentaires وغادي نديرها لكم ان شاء الله الا بغيتو. الا ما كتبتوش ليا ما غاديش نديرها لكم، صافي، parce que هذيك la vidéo فيها بزاف ديال الاحاسيس، زعما غيكون فيها بزاف الاحاسيس، بزاف les sentiments، وما بغيتش انني ندخل في هذاك الشيء ونعاود نخليها نقلب المواجع من ديتي لراسي. Donc الا ما كانتش la demande فما غاديش نديرها. Voilà، donc خليو ليا الاراء ديالكم، ça m'intéresse. فراسكم كنت باغا ندير ايلاينر، ولكن بدلت رايي، غنديرو غير هكايا ب fard à paupières. Ça sert à rien نديرو ايلاينر الاخر. اصلا كاينه الشتا اليوم، سبحان الله، اليوم اللي بغيت نصور لكم فيديو الشتا والشمس ما بقاتش والثلج والحالة مزيان، mais الاضاءة ما كايناش، ما كايناش الشمس. Mais c'est pas grave. قلت الا ما صورتهاش، parce que كنت مستعدة انني نصورها اليوم، قلت الا ما صورتهاش اليوم ما عمرني غادي نصورها، parce que شحال وانايا باغا نصورها. J'ai même commandé ال micro et tout باش انني نصور، mais بقيت كنأجل في الموضوع. منين ولدت ça a changé beaucoup de choses فيا، باش ما نكونش معاك ما نكذبش عليكم. انا رحاب ديال شحال هادي ماشي هي رحاب ديال دابا، vraiment بزاف. Mais surtout après ما ولدت ça a changé beaucoup de choses فيا، في حياتي، في ma personnalité، في الطريقة كيفاش كنفكر et tout. Mais même psychiquement كانوا شي حاجات تبدلوا et j'avais besoin انني، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم، mais فاش كنت كندير يوتيوب، انستغرام et tout، داك ال contact مع البنات وهذه كان كيعجبني، vraiment كان كيعجبني وكنت كنحس براسي مزيان. فانا فاش جيت لفرنسا كنكتشف كلشي à zéro. Certes j'ai pas trouvé une grande différence ما بين الرباط وفرنسا. الناس اللي مشاو للرباط ولا اللي ساكنين في الرباط راه غادي يفهموني. ماشي كن minimiser ماشي بلاصه، mais الرباط c'est on dirait اوروبا، même الناس كيفاش كيهضروا، بزاف الحوايج. فالحياة متقدمه. يعني فاش جيت لهنا il y avait pas une grande différence، من غير bien sûr شي حوايج اللي باينين في المعيشه، في الحياة هذه. Mais en gros الجو et tout، الطرقان، المدن كيفاش كانوا جاوني بحال بحال. ولكن كيخصكم تعلموا بزاف د الحاجات جدادين اللي ما كاينينش في المغرب. قررت انني نرجع لتيك توك، ندير تيك توك، ماشي نرجع لتيك توك، ندير تيك توك، parce que تيك توك ديالي ديال شحال هادي، c'était تيك توك ديال البديه ديال تيك توك. الا عقلتو، كانوا فيه غير الاغاني، الموسيقى، كديري اغنية كتغني معاها، كان هذا هو تيك توك. Mais دابا تيك توك ولا une plateforme اللي كتبارطاجي فيها ال contenu، plus تيك توك ديال فرنسا فيه تيك توك شوب. فقررت انني نتلونسا في تيك توك. Ça قلت زعما ça va m'aider انني يكون عندي un contact مع الناس، parce que انا ما نكذبش عليكم، حياتي ما بقاش فيها بزاف ديال الصحابات. صحاباتي محسوبين على راس الاصابع، محسوبين vraiment، ما كيفوتوش هاد اليد، alors que شحال هادي كانوا عندي بزاف، vraiment بزاف. Mais كتوصلي لواحد المرحلة كديري فيها le tri. هادشي غنهضر عليكم عليه من بعد ان شاء الله. ف voilà، يعني كانوا عندي صحاباتي vraiment محسوبين، وصحاباتي كلهم في المغرب. Certes كانوا وحدين هنا في اوروبا، mais ما كانوش معايا في فرنسا، فهمتوا؟ يعني بعادين عليا، puisque كتبقاي هكايا ماشي isolée، mais ماشي بحال في المغرب. كتبقاي انسانه في الغربه، ما كاينش عائله، ما كاينش الاحباب، ما كاينش اصحاب. ومنين رجعت لتيك توك هنا اكتشفت انني vraiment توحشت يوتيوب، لانني لقيت راسي كنرجع كنتفرج فيديوهاتي القدام، حيت انا باقيين عندي، درتهم privé، ما عرفتش واش نحطهم دابا ولا لا، mais مهم راهم باقيين عندي. فلقيت راسي انني كنرجع كنتفرج في هذوك les vidéos وكيعجبني الحال، وكنلقى راسي كنتفرج وكنضحك. البنات اللي كيعرفوني، هكا الا هضرت مع شي وحده ولا كتقول لي: علاش ما ترجعيش اليوتيوب، partager معنا اليوميات ديالك في فرنسا et tout. الناس زعما راه كيعجبهم هذا النوع ديال ال contenu. مهم عائلتي بزاف، يعني بزاف كانوا كي encourager وني على هذه الفكره. انا كنت متردده. ف voilà، من بعد قررت انني نرجع une fois pour toutes. في الاول رجعت درت واحد la chaîne، درت فيها فيديو وحده، chaîne جديدة que j'ai créée، parce que كنت ما كنبينش وجهي في تيك توك، ما كنبينش وجهي et voilà، كنت كنبارطاجي غير ال contenu ديالي. قلت ça sert à rien. Et من بعد j'ai vu une grande différence في ال contenu et j'ai décidé انني نرجع نبين وجهي. Et puisque غنرجع نبين وجهي، pourquoi pas نرجع la chaîne ديالتي القديمه؟ Ça sert à rien انني نخلي chaîne جديده. ف voilà، here I am today باش نقول لكم انني c'est bon، انني غنرجع لليوتيوب، غنرجع نبارطاجي les vidéos في هاد la chaîne. غادي تلقاو les vlogs، اليوميات ديالي، كيفاش كنعيش هنايا، شنو كندير في نهاري، les routines، skincare، maquillage، parce que ما قلت لكمش درت diplôme make-up artist. هذا كان من الاحلام ديالي في الحياه. انا من صغري وانا كندير المكياج، كيعجبني ندير المكياج، و même فاش كندير المكياج هكا الناس اللي كنعرف، صحاباتي، العائله، ملي كنكونوا في شي عرس، عرفتو، كنت كنديرو مزيان. قلت علاش لا؟ Et juste avant ما نجي لفرنسا مشيت درت la formation ديالي. ملي جيت هنايا جيت بالدبلوم ديالي ديال make-up artist. الا كانت شي وحده في فرنسا وخاصها make-up artist، صيفط ليا، ça se trouve راني حداك. Après des fois نقدر ندير déplacement الا ما كانش بعيد بزاف. ما تنساوش انكم bien sûr تديروا abonner الا ما كنتوش دايرين abonner، كانت هاد المرة هاد الفيديو اول مرة كتشوفوها. الا كانت هذه اول مرة كتشوفوا هذا الفيديو، voilà، الا كانت هذه اول مرة كتشوفوا هذا الفيديو، ديروا subscribe ولا abonner، راه كاينه لتحت. Activer الجرس، parce que ça fait longtemps ما حطيتش les vidéos، donc باش يبقاو يطلعوا لكم les notifications une fois نحط فيديو. ديروا j'aime الى عجباتكم la vidéo، وخليو ليا des commentaires الى تفرجتوا فيها كامله، واش فرحتوا حيت رجعت ولا لا، واش فرحتوا حيت رجعت ولا لا، و aussi شنو بغيتو تشوفوا. Vraiment غيعاوني بزاف، parce que عندي بزاف ديال الافكار وما عارفاش باش من فيديو نبدا. فإلا قدرتوا انكم تقولوا لي شنو les vidéos اللي تبغيو تشوفوا ولا شنو بغيتوني نبارطاجي معكم، غتكون مزيان. Au moins بعدا ça va m'aider انني نحط لكم les premières vidéos بعدا، و au fur et à mesure احنا غاديين. غادي نخلي لكم les réseaux sociaux ديالي في la barre d'infos، غنخلي لكم les liens، donc غنخلي لكم انستغرام وغادي نخلي لكم تيك توك. بالنسبة للانستغرام راه هو النيت، راني رجعته، وتيك توك راه compte جديد، فتقدروا انكم تدخلوا ليه. هاد اللقطة كيخصها دار en silence، concentration. كنطراسي فمي بهذا ديال الحجبان، parce que la couleur ديالو راها parfaite بالنسبة ليا. وفي المكياج there are no rules. Blush ما يمكنش ما يقدرش يكون غير blush، يقدر يكون blush، يقدر يكون fard à paupières، يقدر يكون بزاف ديال الحوايج. Tant que كتستعملوه correctement راه مزيان. Rouge à lèvres، صراحة je suis pas sûre اش من واحد ندير، والله ما عرفت. غندير هذا parce que كيبقى naturel و après ندير gloss. Voilà، نخليو ينشف واحد شويه. الا كنتو déjà مابونين c'est bien، mais اللي يلا كيشوف la vidéo اول مرة ما تنساوش انكم ديروا abonner باش نبارطاجي معكم اليوميات ديالي، les vidéos، les bons plans، بزاف ديال الحوايج، surtout هكا البنات اللي ساكنين في فرنسا ولا des fois même اوروبا en général. فانا كنتحرك بزاف، ما كنبقاش في مدينة وحده، هذا avantage. فكل مرة كنكتشفوا بلاصة جديده، كنكتشفوا حوايج جداد في مدينة جديده، which is a plus. بلا ما نزيد نطول عليكم بزاف، normalement هادشي اللي كنت باغا نقول، j'espère ما نكون نسيت والو. هاد الفيديو صراحة درتها غير باش نشرح لكم علاش غبرت وعلاش بغيت نرجع، وعاد ديك الساعة نحط لكم هكايا des vidéos عاديين، mais ما بغيتهاش تكون ممله، داكشي علاش قررت انني نتمكيا معكم. Voilà، هادشي اللي كاين. نوض انا نخرج parce que بغيت نمشي نشوف، كاين les soldes اليوم، c'est le premier jour des soldes، donc غادي نمشي نشوف شنو كاين. فبلا ما نزيد نطول عليكم اكثر غادي نحبس la vidéo هنايا. نتمنى انها تكون عجباتكم. تلاقاو فيديو جاي ان شاء الله. سلامه.